وينها؟ وينها؟ شو هي؟ شو هي؟ شو دخلك انت؟ العمى شو حشري؟ شو هالناس اللي الله باليني فيهم؟ شغيل حشري وصاحب بيت ثقيل. وينك؟ وينك؟ ما قلتليش يا فريموزي. عاوز ايه؟ تحبي الكشري؟ كشري ايه وبتاع ايه ونانا ما بتتكلمش دلوقتي. ازاي يعني ما بتتكلمش؟ اقرصيها خليها تكاغي علشان نطمن عليها. النوستي النوستي يا حبيبتي النوستي. قولي شو ايه في ايه؟ مالك؟ مينو هاي؟ دي نانا. هلا هي هي نانا؟ اه والله نانا. هي هي اللي طلعوا اسنانها؟ اه والله. بص جميلة قد ايه. لا بصي ما بصي بعديها عني. مالك مالك بتخاف؟ ايه بخاف. لا ما بخاف قصدي، يعني هيك مش بأز. ايه؟ كبز لهب. تقصد ايه؟ يعني بزبهر. عاوز ايه بالضبط؟ عاوز ايه؟ عاوز انه تحطيها عندك بالشرشف وتلفيها وامسكيها منيح ثبتيها، اوعك تنط بالسيارة هلا بتجنني. ننوستي حبيبتي، حد يخاف من ننوسة؟ ايه ننوسة. ننوستي حبيبتي. عالنانا. بركي خرمشت لي بسنانها. دخيل الله، دخيل الله، بدي اشوفها اليوم الساعة 5، وبدي اشوفها الساعة 5. لا حبيبي بالقصة يما بالمسة. لا حبيبي وين بدي؟ ليش اخذتها على البيت يا زلمة؟ شو بدي فيها؟ لك يا زلمة هذا مستقبلي، اوعى اليوم بدك تجيبها، روح جيب لي اياها يلا. لا ما رح اجيبها. اسمع لا لا والله بزت حالي من على البلكون. لا شو تزت حالك؟ بدك تجيب البدلة هلا. هلا بدي اروح. طيب غير اواعي وانزل على البيت. هدول اواعي شغل، يعني اواعي شرف شبك. يلا روح جيب لي اياها الله يوفقك. انا هيك بدي امشي بالشارع. شاني حباب الله يوفقك. يلا نادر يلا ما قولي على هالنسوة تذكرت. وين وين؟ وطي صوتك، نانا نامت خلاص مش عايزة اصحيها. الله انت بتقولي ايه؟ نامت عندي هون انا في العربية؟ وازاي؟ انت رايحة فين؟ هما دقيقتين هدخل العيادة وهرجع لك. لا ما عجبتنيش منك هي الحركة، انا ما بقدرش اقعد انا وهي القطة هون، انا بخاف. ايه؟ اكيد انت بتهزر، حد يخاف من النوسة؟ دي زي النسمة. نسمة ولا مش نسمة؟ انا بخاف اقعد انا وياها هون كرمان النبي خديها. بس خلاص بلاش لعب عيال، ما انت راجل مالي هدومك اهو. الله انا راجل ملوي هدومي؟ لا انا لعب عيال. لك شو هالبلوة دي؟